قالوا ناس زمان زين الراجل الكلمة، وزين المرأة الحشمة، وزين العايلة اللمة، وزين الماكلة ما حضر، وزين اللبسة ما سطر، وزين الجماعة كبيرها، وزين العايلة صغيرها. وقالوا الشر ما يمد النعمة، والكذاب ما عندوش الكلمة. وقالوا الزمان يوري والدنيا تقري، والباب اللي يجيك منه الريح سد واستريح. وقالوا الدنيا بالوجوه والآخرة بالفعايل، ويا سعدك يا فاعل الخير. صباح الخير البنات، صباح النور، وش راكم حباباتي؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير متهنيين يا ربي. كيما راكم تشوفوا رجعت لكم بروتين جديد، روتين هايل، روتين تحفيزي كيما عودتكم ديما. على بالي شوفوا راني حطيت الغدا يطيب ورايحه نبل الكسرة وممتو راح نقول لكم البنات. على بالي كاين بزاف راهم يستناو اليوم باش نحط لكم فيديو تاع جولة في داري، mais سامحوني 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 يا البنات. درك تكملوا la vidéo للاخير، درك تفهموا علاش ما درت لكمش اليوم الجولة في داري. mais غدوه بربي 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 ان شاء الله راح ندير لكم جولة في داري، لاني بديت التصوير وما كملتش parce que جاوني ضياف، فهمتوني. بديت نصور لكم في الفيديو تاع جولة وما كفانيش يعني الوقت لانه جوني ضياف والعشيه ما قعدتش باه نكمل لكم التصوير. mais غدوه نكمل لكم المقاطع اللي بقاو. بقى لي المقطع تاع الكراج، المقطع تاع الحوش، بقى لي المقطع تاع الدروج، والمقطع تاع الغرفة تاع ولدي، هذوما مازال ما صورتهمش. المهم شوفوا المناظر هذوما البنات يهبلوا يهبلوا. هذوما les plantes تاعي اللي حطيتهم في الطاقة تاع الكوزينة، حبيت نصورهم لكم. وكما راكم تشوفوا قلت لكم بليت الكسرة الاولى ورحت حطيت الغدا يطيب، درت مرقه. اليوم نهارت اليوم وباردة البنات، درت مرقة تاع شتا. كملوا للاخير، شكون طلعها قبل ما تشوف؟ Mais شفتوها في المقاطع الاولين، معليش. المهم درت مرقه لوبيا البنات parce que كان نهار شوية بارد وولدي حبها يموت عليها اللوبيا البيضاء. قلت لكم جاي الصيف خلينا profiter اليوم كي عاد برود نطيبها له. ومن بعد طلعت طيبت الكسرة هذه، جوني ربي يبارك 5 خبزات، يعني ما شاء الله. قلت على الاقل يقعدوا لي يومين هكا، يقعدوا لي يومين، تسمى غدوه ان شاء الله ما نخممش في الطياب. كيما قلت لكم حباباتي سامحوني برك على الفيديو تاع جولة، بربي ان شاء الله هاني اليوم نكمل التصوير تاعو وغدوه باذن الله نحط لكم الفيديو تاع جولة في داري. ما حبيتش ن liquider برك البنات، حبيت ندير لكم فيديو مليح ونفهمكم في التفاصيل تاع داري كيف ما هو هكا، ما حبيتش نديره لكم ناقص. المهم حبوباتي سامحوني مرة خلاف وما تنساوليش ال like. هيا واش رايكم في الكسرة تاعي يا البنات؟ هيا اعطيوني رايكم. بالنسبة لبناتي اول مرة يشوفوا قناتي نقول لكم الوصفة تاع الكسرة راني شاركتها معاكم في فيديو سابق. اللي تحب الوصفة تخلي لي تعليق برك نحط لها الرابط تاعو. ونرحب بكم البنات كاملين اول مرة تانا تشوف قناتي نقول لك اشتركي في القناة وفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد تاع سمسومه. والبنات صحاباتي اللي مالفين معايا من قبل نقول لكم نحبكم بزاف وشكرا على الدعم، ونرحب بالجميع بالجميع بالجميع، نحبكم وكل البنات ربي يخليكم ليا. المهم شكرا على الدعم، نتمنى تبقاو ديما واقفين معايا البنات. كثروا لي التعليقات فضلا وليس امرا باش يظهر الفيديو، كثروا لي les j'aime. شوفوا البنات هنا بعد ما كملت طيبت الكسرة الفوق في la cage d'escalier، البنات اللي معايا من قبل على بالهم باللي الكسرة نطيبها برا ما نطيبهاش في الكوزينة. المهم هبطت هنايا جبت الكسرة ودخلت الكوزينة، لقيت المرقه تاعي كانت باردة bien، حطيت الغداء هنا راني قاعدة نحط في الغداء لولدي. ومن بعد مور ما تغدينا البنات كنت معوله نكمل التصوير. هنا راني كنت صورت الروتين ونصور في صورت معاه مقاطع من الغرف تاع النوم تاع الصالون، فهمتوا. ومن بعد هنايا عيطت لي وحده حبيبتي قالت لي رانا جايين عندك العشية دي، كان مازال ما حمدت ليش في نفاسي، قالت لي اني جايين عندك العشية. يبا هنا ولات تلغى التصوير. انا قلت مور الغدا نتغداو ومن بعد كنكمل التصوير على راحتي. يبا وليت رحت جبت وجدت فضلي الكاطو البنات على بالكم، وجدت شوية، قلت نوجد لها شوية croquants. شوفوا هنا واش درت البنات، 4 عظمات، مغرف صغيرة تاع خل، حطيت معاه 2 مغارف مايزينه، كاس ونص سكر، كاس ونص زيت، لانه العظام تاعي صغار. لو كان جاو العظام تاعي كبار ندير 2 كيسان سكر و2 كيسان زيت، mais العظام تاعي صغار خلاص خلاص. المهم لا علينا، درت خلطتهم bien البنات. الخل نديرو كمحسن في بلاصة. كمحسن تجي la pâte تاعك خفيفه، تجي خفيفة ريشه كي ديري لها الخل. المهم من بعد حركتهم مليح، وهو تقدر تقولي حتى في بلاصة la vanille الخل البنات ما يخليش الريحة الزفره هذيك تاع البيض، لانه انا la vanille ما نخدمش بها، ندير يا الخل يا القارص. لا علينا، القرص كان جامد. خلطتهم bien ومن بعد نشفتهم بالفرينه، درت لهم زوج ساشيات تاع خميره لانه كيما قلت لكم اليوم نهار بارد. وهذا ما كان، شوفوا درتهم جاوني ثلاث حرابش ولا trois boudins ولا كل وحده كيف تحب تقول لهم. من بعد البنات خليتها شوي طرية العجينة باش يجيني ال croquant تاعي ما يجينيش يابس. وهذه هي، حطيتهم يطيبوا وزينتهم بالفرشيطه. كنت راح نحط لهم نزينهم من فوق بالجلجلانيه ولا بالحلوه ديك تاع ال vermicelle. من بعد قلت هي خليهم هكا simple خير، على خاطر ولدي كي ندير فوق، كي ندير ال croquant نزينو بالواحد، كي نزينو من فوق يولي ينقي فيه، ما ياكلوش بهذيك الجلجلانيه ولا بهذيك الحلوى، ينحيها له باش ياكلوا. هيا قلت خلي نخليه simple وخلاص. voilà، شوفوا كيف خرج يهبل البنات. نتمنى يعجبكم ونتمنى تجربوه، واذا حبيتوا نديره لكم في فيديو خاص، يعني ندير لكم الوصفة في فيديو خاص، ما كان حتى مشكل. وتانا البنات اني راح نخلي لكم رابط قناتي الاولى اسفل الفيديو هذا، راح نخليه لكم في تعليق مثبت. ادخلوا كامل الرابط، ابونيو في قناتي الثانية فضلا وليس امرا حبيباتي. المهم قناتي الثانية البنات اسمها يوميات صبوحة، فهمتوني؟ يوميات صبوح. شوفوا البنات كيفاش جا طري، كيفاش جا مبسس، جا هايل، يدوب في الفم البنات، والله يدوب في المهم جا يهبل يهبل. اللي ما عندهاش وصفة تاع croquant مليحة نقول لك ما تلقايش اسهل من هك. المهم لا علينا، شهيتكم في الجنة حبوباتي. من بعد قلت لكم البنات هنا كان تقريبا كنت مع العشية جوية الساعتين هنا، قلت نطيب مادام كتكوتي راقد، قلت نروح نبروفيتي نطيب ال croquant تاعي. ومن بعد مع شوية تاع زريرة وهكا فيها بركة. هذه هي حباباتي، نتمنى يعجبكم الفيديو تاع اليوم. تهلاو في رواحكم وتهلاو في الفيديو باللايكات وبال partage وبالتعليق، هكا باش تشجعوني نزيد نحط لكم اكثر واكثر. وغدا باذن الله راح ندير لكم فيديو جولة في بيتي، نتمنى تكونوا كامل كامل في الموعد حبيباتي. سلام.